حضور رسمي وجماهيري كبير شهده ملعب ميلود هيدفي. وتقدم الحضور الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون إلى جانب أمير دولة قطر الشيخ تميم بن حمد آل ثاني. حفل الافتتاح كان عبارة عن عمل فني بالكامل سافر بالحضور لأمجادها في التاريخ القديم، وعرف الحفل أجواء موسيقية جزائرية تقليدية قبل أن يبدأ دخول الوفود المشاركة. وتشارك الجزائر ب 324 رياضيا، كما تشهد الألعاب مشاركة 3390 رياضيا يمثلون 26 دولة متوسطية، ويعتبر الوفد الإيطالي والأكبر ب 371 رياضيا ورياضية. والحديث عن هذا الحفل ينضم إلينا في الاستوديو نجم الدين درويش الصحفي في قناة بين سبورت. نجم الدين، مساء الخير. مساء النور آسف. عمل فني بالكامل من النص إلى الرقص إلى السينوغرافيا، ما هي الرسالة أو الرسائل التي وصلتك من خلال حفل الافتتاح نجم الدين؟ كان حفل صراحة جيد، ويعني عكس ممكن الثقافة الجزائرية، ثقافة منطقة شمال أفريقيا من دون شك. يعني هناك لمسة، هناك طابع، هناك أيضا عراقة وتاريخ بالنسبة للجزائر. يعني في هذا الحفل كان مبهج، كان مميز، لم يتم استعمال ممكن ما تعودنا فيه في حفلات الافتتاح في بطولات أو التظاهرات الكبرى، يعني الوسائل التكنولوجيا الحديثة. بالعكس كان حفل مبسط ولكن راقي وجميل، سواء في الأغاني سواء في التجسيد وأيضا في المعاني التي يعني أرادت اللجنة المنظمة أن توصلها، وأرادت خاصة الجزائر أن يعني توصلها إلى ضيوفها في هذه التظاهرة. نأمل أن يكون حفل افتتاح ونجاح هذا الحفل على الأقل يعني جماهيريا وإعلاميا، وأيضا يعني بما شاهدناه من لوحات راقية، أن يعكس نجاح المشاركة العربية، خاصة وأن صراحة في النسخ الماضية لم يكن الحضور العربي موفق بشكل كبير. نأمل بوجود هذه يعني الألعاب في أرض عربية وفي مدينة وهران الجزائرية أن نستغل الفرصة كعرب ونحقق أكبر قدر من الميداليات للإعداد بأفضل صورة ممكنة. نجم الدين، بعيدا عن العلاقات الطيبة بين البلدين، ما هي دلالات حضور سمو الشيخ تميم بن حمد الثاني كأمير الدولة التي ستستضيف منافسات كأس العالم في قطر 2022 بعد 4 أشهر تقريبا من الآن؟ من دون شك يعني هي دلالة كبيرة وكبيرة جدا، خاصة وأن أي بطولة هي خاصة عندما تقام على أرض عربية هي للعرب، تلعب باسم العرب. إذن هذه ممكن فرصة أو تمهيد لإن شاء الله مونديال 2022 الذي سيكون عربيا بامتياز. إذن حضور سمو الأمير الشيخ تميم بن حمد الثاني في مدينة وهران وفي الجزائر وتلبية دعوة يعني الرئيس عبد المجيد تبون للتواجد في حفل الافتتاح لها دلالات كبيرة وكبيرة جدا بأن هذه البطولة أو هذه الألعاب لها بصمة عربية، وبوجود يعني أهم يعني وقيادات عربية وأيضا حضور رسمي كبير. نأمل أن يعني تكون هذه البطولة بادرة خير أو يعني كبروفا إن شاء الله لمونديال قطر 2022 بحضور عديد رؤساء الدول العربية خاصة في هذه البطولة الهامة.